من صليت بكل الأنبياء يا من في قلبك رحمة للناس عين آت يا من ألفت قلوبا بالإسلام يا حبيبي يا شافعي يا رسول الله يا أمي وأبي فديتك سيدي أنف النبي صلاة وسلام عليك يا نبي ذنبان حبيبي يا محمد أتيت بالسلام والهدى محمد فم النور حبيبي يا محمد يا رحمة للعالمين يا محمد يا من هليت حياتنا بالإيمان يا من بجمالك علمت الإحسان يا من نورت قلوبنا بالقرآن يا حبيبي يا شافعي يا رسول